هي هيك عماله بسجل. طيب تذكرين المرة الماضية ببدا بعمل clear لل screen. رح نبدا هلا نحط ال transfer function. شو كانت ال transfer function بحاله ال overdamped؟ رح تكون 1 على S square زائد 5 S زائد 4، مضبوط؟ فراح اسميهم numerator 1 يساوي 1 و denominator 1 اللي هو critically damped اللي هو ال overdamped 1 5 4، مضبوط؟ متذكرين هاي؟ بعدين رح نعمل منها system، رح اسميه system 1 بيساوي system 1 بيساوي TF اللي هي transfer function تبعت numerator 1 denominator 1، وراح يجاوبني انه هي ال transfer function اللي انت طلبتها اللي هي 1 على S square زائد 5 S زائد 4. ماشي، واضحة الخطوة هاي؟ بعدين راح ابني system ثاني اللي هو ال critically damped. شو راح يختلف فيه؟ ال denominator، بس ما رغم ذلك حتى اكون مرتب راح اعمل شيء اسمه numerator 2، رغم انه هو كمان قيمته 1 نفس الشيء، وراح اعمل denominator 2. denominator 2 راح يختلف، راح يكون 1 4 4. فصار عندي هلا system 2 system مختلف، ال damping فيه اقل، بيساوي transfer function numerator 2 denominator 2. هاي صار عندي transfer function الثاني. هلا شو دخلنا احنا عليهم؟ ال force اللي دخلت عليهم step function، مش هيك؟ unit. اذا احنا هلا راح نيجي نقول خلينا اول شيء نعمل الزمن. الزمن عملناه بتتذكر الماضي 10 ثواني، وقديش كانت الزيادة كل مرة؟ 0.1. اذا هون راح يكون عندي، لاحظوا هون هاي colon مش semicolon، colon زي ما انتم بتعملوا في ال MATLAB اذا متذكرين لما بدك تعمل for او بدك تعمل for loop تستعمل قيم كثيرة، يعني تستعمل اول قيمة واخر قيمة، اذا ما حطيناش قيمة بالنص قديش بيكون ال increment؟ 1. لكن احنا بدنا اياه اصغر شوي يكون من هيك، فبنعمله 0.1 وهي 10، اذا 10 ثواني. وبتتذكر المرة الماضية قلنا راح يطلع في عندي 101، هي بنتاكد منه length of T اعطاني 101، يعني في 101 elements فيه، لانه 10 ثواني مقسمين 0.1 0.1 وضفنا ال zero كمان، فصار عندي 101 element. هلا اذا بدي اعرض system له transfer function معروفة ل step function، في instruction في ال MATLAB راح اسمي هلا y1 هو ال response لل system الاول، y2 هو ال response لل system الثاني. راح اسمي y1 بيساوي step، يعني عرض لي هذا ال system ل step function واللي هو ال system اللي هو sys 1. sys 1 فيه له transfer function، مش هيك؟ comma، وبدي تطلع لي القيم عند كل قيمة من قيم T. هذا طبعا optional، T اذا ما حطيته optional بامكانك تسكر، بس انا حطيت T. شو يعني؟ يعني y1 ايش راح يكون ال length تبعها؟ كم element راح يكون في y1؟ نفس عدد ال length اللي موجودين في T. فلكل قيمة من T راح يطلع لي الجواب اللي بيطلع فيه y1. هي ال response تبع y1. ونفس الشيء راح اعمل في y2 بتساوي step sys 2 ل T، نفس ال T، الحالتين ما اختلفت، T 1 و T 2 نفس ال T، نفس الشيء راح يطلع معي. هلا اذا بدي اعمل plot، شوف هلا بقدر اعمل plot ل y1 و y2 بنفس الوقت. شوف كيف نعملهم plot. بقول T هي ال x axis y1، T هي ال x axis الثاني y2. فاللي رح يعمله هون ايش معناها هذا؟ معناها هون انه اعمل plotting ل y1 against T واعمل plotting ل y2 against T. ف y رح يكون ال i axis، ال y axis، وهي ال y axis، وهذا الزمن وهذا الزمن. هذا كانه instruction بتقدر تعمل قد ما بدك، تقدر تعمل T y1 T y2 T y3 T y4. لما نحلها هلا بال Simulink رح نشوف كمان نفس النتيجة، نطلع بنفس النتيجة. اذا المفروض انه طلع معي هلا ايش؟ لاحظوا شو طلع معي؟ مين نتوقع اللي تحت رح يكون؟ قبل بدون ما نعرف اللون، بدون ما نعرف اللون. وهلا حتى تتاكد 100% شو راح اعمل؟ راح اجيب لك system كمان له ال damping لسه اكثر فيه، كيف بقدر ازيد ال damping كمان اكثر؟ شو بدي اعمل قيمته حتى ازيده اكثر يكون ال damping اشد؟ بزيد. بزيد، ايش القيمة اللي بزيدها؟ هي قيمة ال B. فبدل 5 مثلا ناخذ 7، شو رايكم؟ نعمل system ثالث. خليني بس احط ال grid هون. اذا بتعمل instructions بال grid، هلا grid on بشغل ال grid، grid off بيطفي ال grid. طب ال grid شو بيعمل؟ بغيره، اذا كان off off بيعمله on، واذا on بيعمله off. هلا هو off رح يصير on. هلا grid، هي ال grid. بامكاني احط x label هون، بامكاني احط y label هون، بامكاني احط title. خلينا نحطهم قبل ما نعمل ال instruction الثالثة، او خلينا نعمل الثالثة بعدين رح ارجع ارتبه كله. شو رايكم نعمل؟ هلا system ثالث راح اسميه sys 3. اذا راح اعمل numerator 3 برضه بيساوي 1، بس راح اعمل denominator 3 ايش راح ازيد فيه؟ قدام راح ازيد ال B، فراح نعمل 1، شو رايكم 7 منيح؟ و4. فال spring stiffness راح يضل نفسه، فكلهم راح يروحوا على 1 على 4 نفسه، لانه بالنهاية ال damper راح ينتهي بعد فترة طويلة جدا، او اثر ال damper على ال steady state final value هو مين؟ بس ال spring، spring وال force اللي داخله. اذا صار عندي، اذا هون راح اسمي system 3 بيساوي transfer function numerator 3 denominator 3. اذا هذا صار ال system الثالث. هلا راح اعرضه كمان ل step function، فراح يكون عندي Y 3 يساوي step على system 3 against T، نفس الشيء. وهلا صار عندي Y 1 Y 2 Y 3، شو رايك نعملهم كلهم plot؟ خلينا نعمل plot، بنقول T Y 1 T Y 2 T Y 3، المفروض يعملهم هلا كلهم plot، فالمفروض يطلع معنا هلا ال system الثالث هي. واضح اكيد انه هذا اللي ال damping فيه 7، B بتساوي 7 5 4. شو رح يصير بعد هيك؟ شو رايكم نعمل system رابع يكون under damped؟ احنا مش حالينه، مش عارف ما بنعرفش نحله لسه مضبوط، بالمعادلات ما بنعرف نحله، بس هذا ما بيمنعنا بال MATLAB انه ايش نعمل؟ رح نسمي system رابع، حتى يصير عندي system under damped شو لازم اعمل في B؟ بنزلها، شو رايكم شو بتحبوا ننزلها؟ هي 4، عند ال critically damped كانت 4، ننزلها ل2. اذا رح نعمل system رابع numeric 4 او numerator 4، هذا لسه 1 فيه، ال denominator 4 رح يصير 1، ايش قلنا 2 4. هذا ال system اكيد انه under damped، ليش؟ لانه B square ايش قلنا؟ اقل من هاي، لانه 2 في 2 4، اقل من 4 في 4 اللي هي 16. اذا هي صار عندي هلا ال system الرابع اللي هو ال under damped بيساوي transfer function numerator 4 denominator 4. هي صار عندي system رابع، وراح اعرضه كمان ل step function، راح اقول Y 4 بيساوي step sys 4 T، وهلا بنعمل plot. خلينا عشان تريح حالك اذا ما بدك ترد تعيد طباعه شو بتقدر تعمل؟ انا عم بكبس ال up، ال up بيرجع بيطلع لي هدول. انا هون عشان ما اردش اطبعهم كلهم مرة ثانية بس بحط T Y 4. هلا المفروض يصير عندي 4. okay؟ هذا رح نحله المرة الجاي، رح نشوف كيف نحل احنا بال time domain نطلع هذا. خلينا نرتب هذا الشكل، لاحظ حتى هذا ما بروح على ربع، كلهم عم بروحوا على ربع. كلهم عم بيعملوا settling على ربع، بس مشكلتي هون، مشكلتي في ال transient response. مشكلة هذا في ال transient response ايش؟ بطيء بليد. وهذا مشكلته متحمس كثير. هلا هذا شو ميزته؟ سريع سريع، طلع بسرعة، انبسط صاحب المصنع لانه طلع هذا من هون، بس بعدين زعل لما انحرقت الهذا. هون ما انحرق شيء بس قعد فترة طويلة. هلا هون احنا بدنا نحاول نلاقي احسن response ممكن، حسب لما نيجي ندرس في ال course بتفصيل اكثر نشوف كيف ال response. واضحة هلا هاي؟ هلا هون رح نعمل grid، فصار له grid، نحط شوية axes labels، فخلينا نحط X label، ايش كان ال X label؟ الزمن، فراح نحطه مثلا S زي هيك، ال text اللي بدك اياه تقدر تحطه. وال Y label اللي هو displacement، صح؟ كانت displacement. Displacement بالمتر كانت. المفروض هلا هذه صارت هي time وال displacement، ونحط اسم لل chart نسميها مثلا spring mass damper response to step unit. هي صار عندنا ال response النهائي تبع هذا ال system. فحلينا احنا المرة الماضية، حلينا ال over damped باشكاله، ما فيش غير واحد under damped بس اللي بتساوي عنده B square بيساوي 4 K M، وبعدين بده يتحول ال system ل under damped. رح نحل ال under damped المرة الجاي. خلينا اسكر هاي، بتحبوا نعمل M file بالوقت اللي ضل؟ خلينا نشوف كيف نعمل M file، والمرة الجاية بنحل ال Simulink. اذا حتى اعمل هذا كله ب M file ممكن اعمل التالي. خلينا اول شيء نبني M file جديد. هذا اسمه M file. ليش بعمل M file؟ لانه لو بدي اعيد كل هذا بدي اضل اطبعه كله من جديد. هلا الحلو بال M file بقدر اعمل comment واقدر اسميه واقدر احطه. هلا هون احنا هذه comment. ايش اهمية ال comment؟ عشان لما انت ترجع لو حد ثاني اجى يطلع على الكود تبعك يفهمه، انت نفسك بعد 6 اشهر مش حتفهم شو اللي كتبته. اذا هي هون عندنا. هلا اذا بتحب بامكانك انك تجيب هدول من هناك، او بامكانك انك تعملهم مباشرة. اذا خلينا نعمل ايش اللي صار؟ انا فتحت file جديد. اذا اول خطوة first خلينا نعمل create ل the time array، 10 seconds in 0.1 second increments. اذا بنقول هلا T بيساوي نفس اللي كتبناه هنا، بس هلا ما بتنفذ، هلا امتى بتنفذ؟ بس تستدعي، بس اشغل، بس افتح ال M file بيشتغل ويعمل. اذا هذه هون، اذا هون 10. بعدين شو عملنا؟ بدينا نعرف ال systems، مش هيك؟ اذا define first system لازم نحط comment. اذا بتحب بامكانك تعمل هيك كمان، تصير تبعد الاشياء عن بعض عشان تفهمها بشكل احسن. اذا عندي هلا هون راح يكون numerator 1 بيساوي 1، denominator 1 بيساوي 1. ايش عملنا بال 7 مش هيك؟ 7 و4 5 8، لا 1 5 1 5 4. طيب يعني رح نعمل بس ثلاث systems، 5 و4 و2. okay 4. اذا هذا اي system؟ هذا over damped. بعدين ال numerator 2 يساوي كمان 1. اقول لكم نختصر على هذا، نعمل 1 numerator مشترك لهم كلهم، مش هيك؟ خلينا نقول خلص نسمي هذا numerator مشترك. اذا انا مش رح اعرف غير 3 denominators. اذا ال denominator 2 بيساوي 1 4 4، وهذا مين هذا؟ damped. وبعدين راح نعرف denominator 3 اللي هو ال under damped، اللي هو كان 1 2 4 under damped. هلا بدنا نعرف system 1 بيساوي transfer function numerator denominator 1، system 2 بيساوي transfer function numerator denominator 2، و system 3 المفروض انا احط كمان comments بس عشان نحاول نخلص الوقت، numerator denominator 3. يعني صار عندي ثلاث systems جاهزات. هلا apply step function for 3 systems. اذا راح نقول هلا هون عندي y1 يساوي step sys1t، y2 يساوي step sys2t، y3 يساوي step sys3t. هاي هيك جاهز. هلا plot all three on the same graph. فبصير عندي هلا plot t y1 t y2 t y3، switch the grid on، grid on اذا بدك احسن نقول on عشان اذا كانت هي on اصلا، اذا عملت grid راح يطفيها. فهيك بنضمن انه grid on معناها شو ما كان وضعها الحالي وضعها الجديد راح يكون on. بعدين بنعمل نخزن ال system، نخزن ال file، نحطه على ال desktop. ايش نسميه؟ SMD response. هلا هون في عندنا هذا اظن نقدر نعمل له response اذا كنا مش غلطانين بشيء المفروض يشتغل. خلينا نسكر ال graph الاصلي، ولا هو راح ال graph الاصلي اصلا؟ تمام. اذا المفروض هلا اذا عملنا من هون هيك حيشتغل. هلا لو سكرت ال file ورجعت له بعد فترة وبدك تغير شيء، بس بتغير الحرف او هذا، بدك system ثاني اضافي تغير الحرف اللي موجود. ماشي واضح؟ مهم تكونوا تعرفوا ال MATLAB وتعرفوا كيف تكتبوا الكود تبعه وتشتغلوا عليه. المرة الجاية رح ناخذ نفس ال system ونبنيه ب spring mass ب Simulink. okay ماشي؟